أهلا وسهلا بالأمهات الحوامل في الفقرة النفسية للأم الحامل. اليوم بنتكلم عن المعاناة الأعراض النفسية للحمل. طبعا مثل ما في أعراض جسدية للأم الحامل، طبعا مثل الغثيان وتغييرات اللي تصير عندها، كذلك في أعراض نفسية. لكن الشيء اللي لازم تفهمون أن هاي الأعراض النفسية سببها أيضا الهرمونات. يعني إذا كنت إنسانة عصبيتك كانت بسيطة قبل الحمل بتلاقين العصبية زادت. إذا كنتي إنسانة مش مكتئبة فجأة بتشوفي نفسك اكتئبتي. كل التغييرات الهرمونية هاي تلعب دور كبير في الحالة المزاجية عند الأم أو عند المرأة الحامل، من ناحية العصبية، التوتر، النرفزة، الاكتئاب، عدم تقبل الآخرين اللي حوالينها. فهاي كلها بتؤثر طبعا على صحتك النفسية بشكل غير جيد، وكذلك بتؤثر على الجنين. يعني دراسات كثيرة أثبتت أن الاكتئاب مورث، يعني ممكن الجنين حتى يتأثر بحالة الاكتئاب اللي تتمرين فيها. لذلك لازم عليك أنك أنت تتجنبين كل هالأمور أولا عن طريق المعرفة. الحين عرفتي أن الهرمونات هي السبب، فبالتالي لما بتصير عندك هاي الحالة بتكلمين نفسك ان هذه مجرد هرمونات ومؤقته وان شاء الله بتنتهي. تلجئين لتمارين اللي هي الاسترخاء اللي جدا تريح، اللي هي فيها تنفس اكيد. واحيانا لما تحسين انك انت غير قادره بدات هالحاله المزاجيه تؤثر على علاقاتك مع الاخرين مثل الزوج او الاهل، يستحسن انك تكلمين الطبيب المباشر او حتى استشاري نفسي واستشاره نفسيه تعلمك كيف ممكن تتكيفين مع الوضع. كل الموضوع هو تكيف ومعرفة الأسباب، لأن في النهاية واللي أكرره أنا دائما، إذا أنت كنتي لطيفة مع نفسك وحبيتي نفسك فتقدرين تحبين الجنين، والجنين بيكون بصحة نفسية جيدة كذلك. إن شاء الله تكونين استفدتي من معلومة اليوم، وإن شاء الله نشوفكم في الأسبوع الجاي فقرة نفسية جديدة.